السلام عليكم اخوان. المهم اليوم غنمشيو واحد ثلاثة المدن اللي هما اسفي و بن معاشو والوالدية ان شاء الله. خليو معنا القطعات زوينين غنديرو معاكم، نتمنوا يعجبوكم ان شاء الله. حنا دابا شادين الطريق ان شاء الله لاسفي. المهم غنمشيو لسيدي اسماعيل عاد ندوزو لاسفي ان شاء الله. من سيدي اسماعيل لخميس الزمامره، من خميس الزمامره لاسفي. المهم احنا الاخوان غاديين. صراحة ما كاينش بحال الاجواء الطبيعية. شوفوا تبارك الله الخيورات هاد العام ان شاء الله كاين الخير وديما كاين الخير. حنا غاديين دابا شادين الطريق. ها حنا الاخوان قرابين الاسفي، حنا دخلنا الاسفي. هانتوما المناظر ديال الاسفي الله يبارك. الدخلة زوينة. انت لقينا واحد المعرض ديال داكشي ديال التقليد، داكشي التقليدي. دابا غاديين نمشيو للطاجين. فين كاين الطاجين؟ معروف اسفي الطاجين، في راس اللفعه، فيه بلايص مزيانين الدراري اللي بغا يزور اسفي. ها هو الطاجين، شوف الله يبارك اللي مصمم الطاجين راه تبارك الله عليه. شوف انا نعاود لكم اللقطة، تبارك الله انت القضية عامرة. هنا جينا للوالدية، شوفوا الله يبارك شي الوالدية راه معروفة. شوفوا المناظر ديال الوالدية، واخا ما يكونش الصيف ديما الوالدين مصيفين الله يبارك. شوفوا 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 على المناظر، شوفوا شوفوا الديور. هانتوما من الفوق كي كتبان الوالدية، البحيرة ديالها راه معروفة، بحيرة والناس نقيين كيجيو فيها السياح الله يبارك. هانتوما الوالدية الله يبارك. هانتوما هاد البلاصة راه معروفة حتى هي في الوالدية، مكاينش شي واحد مكيعرفش هاد البلاصة هادي. الصراحة دوزت نهار زوين، بنادم يفوج. دابا حنا غادي شادين الطريق لبن معاشو، حنا سالينا وغادي شادين الطريق بن معاشو.